إلى قصر الإمارة. اسقوني من هذا الماء. أتراها ما أبردها؟ والله لا تذوق منه قطرة حتى تذوق الحميم في نار جهنم. ولي إليك حاجة وهي سر. أوصي غيري يا مسلم، لا أريد أن أسمع منك. يا ابن سعد. أجل يا أمير المؤمنين. اسمع من ابن عمك. السمع والطاعة. اسمع ما يوصيك. قل يا مسلم. يا ابن سعد، على يدينا نريدك أن تقضيه بدرعي أن تبيعه وسيفه وتكتب للحسين برسالة. أتدري ماذا قال أيها الأمير؟ اختم على ابن عمك يا ابن سعد. إنه أخطر مما تظن. وماذا قال لك؟ لقد أوصاني بثلاث، أما الأولى فعلي دين بالكوفة فاقضه عني، وأما الثانية إن قتلني ابن زياد فاستوهب جثتي منه ثم وارها، وأما الثالثة يا أمير المؤمنين اكتب إلى الحسين من يرده، فإن القوم خذلوني وخذلوه، أو كذبوني وكذبوه. لا يخونك الأمين، لكن قد يؤتمن الخائن. أما جثته فإنا إذا قتلناه لا نبالي ما صنع بها، وأما ماله فهو له، اصنع به ما يشاء. وأما الحسين إن لم يردنا لم نرد، وإن أرادنا لن نكف عنه. أخبرني يا ابن عقيل، بماذا أتيت الناس وأمرهم ملتئم وكلمتهم واحدة فشتت أمرهم وفرقت كلمتهم؟ كلا، ما لهذا أتيت، ولكنكم أظهرتم المنكر ودفنتم المعروف وتأمرتم على الناس بغير رضا منهم، وحكمتم فيهم بأحكام كسرى وقيصر، فأتيناهم لنأمرهم بالمعروف وننهى عن المنكر وندعوهم إلى حكم الكتاب، وكنا أهلا لذلك. منتك نفسك أمرا سيحول الله بينك وبينه ويجعله لأهله. ومن أهله يا ابن زياد؟ أميرك وأمير المؤمنين يزيد بن معاوية. يزيد شارب الخمر وقاتل النفس المحرمة؟ الحمد لله وكفى به حاكما بيننا وبينكم. والله لا أقتلنك قتله لن يقتلها أحد بالإسلام. أما إنك أحق من أحدث في الإسلام ما لم يكن فيه، فإنك لا تدع سوء القتلة وقبح المثلة وخبث السريرة لأحد أولى بها منك. والله يا ابن زياد لو كان معي 10 ممن أثق بهم وقدرت على شربة ماء لطال عليك أن تراني في هذا القصر، فاقض ما أنت قاض يا عدو الله، فنحن أهل بيت موكل بنا البلاء. يا بكر بن حمران، اصعد بهذا إلى أعلى القصر واضرب عنقه وارمي بجسده إلى الأرض. السمع والطاعة مولاي الأمير. هيا يا ابن عقيل، إلي هيا يا رجال، أوثقوه كتافا واعلموا معي. السلام عليك سيدي يا حسين، السلام عليك يا سيدي يا أبا عبد الله.